الناس بتصوت وبتشتكي ومش لاقيه شغل، ده الحال في امريكا النهارده الخميس 23 يناير 2025 بعد ظهور معدلات الشكاوى من البطاله. الشهر اللي فات في 12 كانت معدلات الشكاوى في البطاله في امريكا 217,000، وكان متوقع طبقا لاحصائيات وارقام الفيدرالي ان هي تكون الشهر ده 221,000. طلع الخبر النهارده 223,000، معنى كده ان معدلات الشكاوى زادت عن المتوقع، وبالتالي بدأ يبقى فيه ركود ملحوظ في سوق العمل، وده تحدي قدام ترامب وقدام البنك المركزي او قدام الفيدرالي الامريكي. ترامب كان بيوعد الشعب الامريكي ان هو هيخلي امريكا دوله عظمى مره اخرى، واول تحدي بيواجهه هو القضاء على البطاله، فبالتالي هيبتدي ييسر او يتبع سياسه تيسيريه علشان يشجع الناس اللي عاطله دي ان هي تبتدي تشتغل وتاخد قروض بمعدلات فايده منخفضه، فيبتدي الاقتصاد يدور. فهنشوف ايه اللي هيحصل يوم الاربعاء الجاي في الاجتماع الاول للفيدرالي في 2025، ان كان هو هيثبت الفايده او هيخفض الفايده، وتقريبا احنا داخلين على مرحله سلبيه للدولار الامريكي.